احنا الان في الدرة. البارح كانت وقعت واحد الحادثة هنا في هنا الحرث، هنا سميتو تويفليت. قالوا لي انه هون كان الضبع البارح في الليل. واش تكلمي لنا على الحدث كيفاش وقع؟ تقاطع بيا انا فماتي في الواد. في الساق. الرغشي من الحمير. وتقاطل بيا يقول عني كاع هنا تبعوا لهين. كاين نمشي كاع تبعوا، كانت مهي منتي اللي معايا تجرني عنه. قلعت كاع حتى انا لساني بسلة على سميت الضبع. الضبع. ولونه كي داير لونه؟ لونه وكحل. لونه وكحل. وكان ضوء القمر عندي عنه. ضوء القمر خلف على عيني نوبتين. هو ذاك علامات اللي جبت الدنيا اخبار كاع. وكيفاش داز من حداك ولا؟ خطه من قدامي. اصل تخطى من قدامي ويقول عنها لبستني ديك الدعوة من عند الكرعين. ولبستني من عند الكرعين لساني نشف يبس. الخلع. حتى لا نقول الضبع. الله. الضبع. يقلبني وكانت معاك الطفيله منتك؟ كانت معايا منتي انا ما عدا الواد شهر واد تجرني انا. انت ماشية تابعتي؟ ماشية تابعته. واش شكون الطفيله اللي كانت معاك؟ معايا منتي محجوبة. واش كنتي معاها انت؟ تعالي غير تكلمي قولي. لا تعالي غير قولي اش وقع غير تكلمي كاع ما نوصل غير هنا حدايا تعالي. كيفاش الوالدة قولي؟ عيطت لبايا. وهذاك وجا كيجري هو عند شي ملعب. هون. لا لا لا. عيطت لبايا وتبعتو عمتي. وهذاك جا وسخفت. تعالي حدايا تعالي حدايا. ايوا وسخفت. وجا قعد با كيخبطها في حنوكها لين هذاك لين وعات صافي. لين وعات. وكانت كيفاش انت الضبع شتيه؟ داز من قدامنا جوج مرات. يجري ولا كيفاش؟ وشفناه هي ماشية ماشية هي هك وانا كنجرها. ايوا هذه حقيقة، هذه حقيقة كانت البارح شحال في الشهر؟ يا الجمعة 6 مارس 2015. شحال كان في الوقت هذيك الساعة؟ شحال؟ 10 ليلا هنا في واد الدرع. في واد الدرع في هذه البلاصة هذه اللي تسمى تويفليت. هذا المعادر ديال تركزهون تويفليت وقعت الحادثة البارح. نزلنا اليوم لواد الدرع، سمعنا قضية ديال الضبع البارح كان جا هون في بلاصة الحرث هون سميتو هذه الحرث ديال تركز، كان الضبع البارح هون. انتم سميتكم الاخ مبارك الطالب. حارس جامعي مؤلف لدى الجامعة الملكية للقنص. تابع للمياه والغابات. خلال جولتنا الدورية اللي كنقوموا بها عادة في واد الدرع، العوينة، البويرات، نواحي المحبس، فوجئنا بعائلة أصيبت بذعر شديد من جراء هجوم ضبع، وهذه حالة فريدة سمعناها منذ سنين خلت ما قد سمعنا أن الضبع هاجم حد. جيت البارح في عين المكان. البارح حق البارح وقت متأخر من الليل. 11:30 تقريبا أو 12. الحقيقة أمر مؤسف تعرضت له ربة بيت. ولا زالت طريحة الفراش. لا زالت الفراش صحيح. مما جعلنا نقوم بدورية للتحري، عملية تمشيط للتحري عن هذا الحيوان المضر. فوجدنا الآثار، آثاره، وجدنا بقع مخلفاته في هذا نواحي الواد، فضلاته في هذا نواحي الواد وفي هذا الكرب اللي مسند على واد الدرع. إذا هذه حقيقة صح. وما رأيتوا حد شافه، حد ثاني شافه والله؟ جبرنا ناس ثانيين، جبرنا وقافها اثنين هما اللي علم عاذر في الواد، حتى هما اكدوا لنا نفس الخبر. والليلة اللي تقوم بحراسه ولا شتكم نزلتوها؟ لا نحب نكملوا دورية ان شاء الله. الدورية نديروها على حساب محرر. عشوائي. ان شاء الله. حاضر واللي متحيد، حاضر واللي متحيد، حاضر واللي متحيد، حاضر واللي متحيد. يوم القيامة اللي ما يقوم السيد.